بداعة العباس لا تعوفيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، وكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي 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 علي. أمنية قلبي الكبيرة سولفتها بدمعتي يا ام البنين، يكون خادم لكم اصبح هذا حلمي بدنيتي، يا ام البنين بشلت شدت حلمي وردت منك طلبتي، يا ام البنين بداعة العباس حلفك حققيها منيتي، يا ام البنين المنابر كون الطش سنيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، وعالمنابر كون الطش سنين يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، وكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي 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 علي. اقرا ودموعي تسولف شنها احلام القلب، يا ام البنين يكون خادم ويسجلكم ريت لو انا انكتب، يا ام البنين صعب لو عفتوني وحدي وهالامر كل صعب، يا ام البنين وانا ادري بكم انتم والله للجنه اطلب، يا ام البنين بدفترك مولاتي تكتبيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، بدفترك مولاتي كتبيني كتبيني، بداعة العباس لا تعوفيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، وكون خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني، بداعة العباس لا تعوفيني، يكون خادم عندك تحسبيني، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي علي، يا ام البنين علي علي علي. بخدمتك يا ام المواقف حيل احب احساسي، يا ام البنين انا لو ما هالمجالس ماكو خير براسي، يا ام البنين قلبي يا حسين يصرخ وانا مضعف باسي، يا ام البنين وريت باسم ام البنين الليله وادعم فاسي، يا ام البنين غير حبكم ما اشوف بعيني يا ام البنين، بداعة العباس لا تعوفيني، كل خادم عندك تحسبيني يا ام البنين، يكون خادم عندك. عندك تحسبيني. غير حبكم ما اشوف بعيني. الهندسة الصوتية والتوزيع سيد حسام الجابري. بصوت المنشد سيد حسام الجابري، بقلم الشاعر خالد البديري، الإشراف العام السيد خليل أبو سام الجابري، ومن الله القبول والتوفيق إن شاء الله.